Rendez-vous مع إزراء عزرين. معليش، مرحبا بعزرين. انا شوفوا شوفوا يا بنات والدراري، شكون هما اللي كسروا لي الراس تاعي vraiment؟ ها هما العرب، حاجة اللي ما تستاهلوش. اما عزرين نهار نشوفو ça sera un autre problème، après on verra، نقدروا بلكش نتفاهموا. المشكل العرب هما حاجة اللي ما يستاهلوش، هما اللي ما لقيتش معاهم المخرج. هما تقول لهم لا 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 ما تسالونيش ولا ما تسالونيش وخليوني نعطي كيما نبغي وخليوني، هما يقولك علاه تمدي في تربتك يا رب العالي. إيه انت يا اخي نقول لك واحد الحاجة يا اخي، اللي يدخل فيه ما يدخلش في تربتك، donc علاه تحوس عليا انا؟ C'est ça que j'ai pas compris. واش يهمك فيا انت؟ عندي les règles ولا ménopause ولا ما نعرفش هو، واش يهمك؟ Tu ne veux pas qu'on se fout de ta gueule. Un live important que tu peux aider les gens. Comment je peux aider les gens? Et moi, je suis dans la merde. Regarde la preuve. La preuve, j'ai mon buffet, il est cassé, je vais le jeter et je sais pas, je vais mettre quoi à la place. Comment? عندي 2 mois de loyer ما خلصهمش، راني عندي عام وما قدرتش نخلصهم. Comment tu veux que j'aide les gens وانا j'ai besoin d'aide؟ علاه لقيتكم نتوما عاونتوني؟ كاش نهار يعني جا واحد فيكم خلعني بكاش اسد هكا ولا حاجة؟ ما كان والو، تاع هضره c'est tout. Ce n'est pas une raison de sortir et parler comme ça. Je parle comme je veux. Ça te regarde pas. Si tu veux pas voir mon live, au revoir, salam alaikum. Je t'aide si tu veux. Eh ben, ابعت لي أسد par exemple. Dis-moi. Je suis là pour toi. يا الكل يقولوا je suis là pour toi, après je trouve personne. Ah, même par exemple يبعثوا des cadeaux، ما يبعثوش des cadeaux، يجيو يكسروا لي الترمه تاعي، يعطيو لي des conseils. Le problème, vous sortez comme de vieux. Et ça te regarde pas, ça te regarde pas. أخطيك منهم ma chérie. Dunia, salut ma chérie, comment tu vas? T'es rentrée ou pas? T'es toujours au bled? T'habites où ma soeur? J'habite à Grenoble ma chérie. سفيان الأسد لازم يشبه اللحم باش يرمز مليح. ها دوك حنايا يا منو تقول لك مسلمين، يا منو هنايا جا يقول لي اللحم تاعك، خاصنا نشوف اللحم تاعك ها باش نبعث لك اسد. الا انا بنت القحب، انا عطايه كون نحب نقحب نروح نقحب لهنايا، نروح لغرونوبل نشوف واحد عنده باباميتو نروح نقحب معاه. T'inquiète pas, tu es une femme forte et belle. Merci beaucoup, Franche, merci. تبعت لي انت اسد، انت تستنى شكون يبعثوا لك ورده، انت تستنى في الورده يا صدق حنيفة. انت قاعد التليفون نهار كامل نشوف في الذكور حش رجاله، نشوف فيهم حلين القعره تاعهم قد دكه فوق ال canapé ولا فوق ال fauteuil ولا ما عرفتش في الكرسي، حلينها نهار كامل قد دك القعره تاعهم du matin jusqu'au soir، قاعدين يطلبوا الرب العالية. Qu'est-ce que ça fait كي تشوفوا وحده كبيرة هكا في السن تاعي؟ احترموا سني، احترموا شيخوختي. واحدة كبيرة مريضه مسكينه الله يعلم بها، تجيو نتوما تمسخروا بيا، alors que نهار كامل الذكورة قاعدين يطلبوا لهنا. Merci merci ليدا ميرسي. نهار كامل الذكورة قاعدين هنايا قاعدين يطلبوا du matin jusqu'au soir. رب العالي عادو ما يربطوش خلاص في التيك توك tellement كثرت الطلبة. تجيو تعايروا فيا انا مراة، تعايروا فيا انا مراة كبيرة un certain âge en plus مريضه. زيدي راني ناظر اخويا، راني ناظر، راني ناظر. احشمي على اصلك، ما عنديش اصل انا، تسالني انا تبدلت الفيست انا، مش حابة تكون عندي اصل. واش قودك فيا؟ On rigole, toi. Avec toi, ma chérie. Oh, moi aussi, je rigole avec vous. Moi aussi, je vous aime, hein. Sinon, parce que كل ما نحبش نرجع عليكم ما نرجعش عليكم. هذاك نضحك معاكم tout simplement. حنا قاعدين نحبوك، حنا داك نحبكم، والله نموت عليكم، نموت عليكم. هذا نخرج باش نضحككم شويه، باش ننساو شويه. Je connais ta famille هي، tu connais ma famille. وش بها ma famille؟ تبارك الله على ma famille، تبارك الله على ma famille، ناس كرماء، ناس جيدين، ناس كل لابسين الحجاب، وتبارك عليهم الله، تبارك الله عليهم. ما عندنا حتى قحبه في la famille، ناس ملاح. سقسي عليا في البلاد، كنت نقحب انا في البلاد الصغيرة من انا la famille تاعي، تبارك الله وتبارك الله وتبارك الله وتبارك الله. غاشا salut ma chérie، خيار الناس، merci beaucoup، ربي يحفظك. سقسيو عليا انا la famille تاعي، سقسيو وسقسيو عليا انا personnellement، ما فياش خماج، خاطيني الخماج. C'est n'importe quoi. Changer pour personne. Non, mais là, je veux changer pour personne. Elle est en train de discuter, c'est tout. Ladi, merci beaucoup, mon cœur. Merci beaucoup. Anna, Aya, Aya, pas ce point-là. On rigole, d'accord. Mais المكبوتين نحيلهم stylo quand même. يوسف، السلام عليكم خويا، comment tu vas؟ Oh là là، على الحجاب c'est pas une référence. اختي نقول لك واحد الحاجه، اللي يحب يلبس الحجاب يلبس، واللي يحب يعري ترمته يلبس. انت واش دخلك في الحجاب هذا كله؟ يعني قلت لك في الدين تاع الاسلام حنا عندنا ما كانش الحجاب، ما تفهموش وكوا؟ ما تفهموش، في الدين تاع الاسلام ما عندناش الحجاب حنايا. الحجاب هذا كاين في السنة c'est tout، موش فرض عليك تلبس الحجاب، ما تفهموش. Il faut tailler les mauvais gens. Qu'est-ce que je vais faire, Youssef? Qu'est-ce que je suis en train de faire? Je suis en train de parler bien. J'ai le foulard. يا اختي حابة تلبسي الفولار روحي لبسيها، ولا كانت تكون راجل par exemple روح لبسها لمرتك tout simplement. يتحوس على الناس اخرين، واش يهمك انت في الناس اخرين؟ انا مش لابسه الحجاب، انا شكون يقول لك لابسه الحجاب؟ سيا merci beaucoup. Qu'est-ce que je vais faire؟ انا je vais partir là. عندي خدمة بزاف البنات، واش حيكسر لي بيفي باش نخرجو، واش حيخدم لي هذا الشيء الكل. Il faut que je trie. حبيت نروح نعمل واحد الكاطو معاكم، والله عندي الخدمة بزاف، وخصني كي نحي البيفي هذا خصني نحك بال javel bien par terre هنا تحت البيفي. عبالكم البارح هذوكا princesse بركي ما تفتي ما تعرفي والو في الدين. انا نعرف خير منك، نعرف خير منك، parce que انتيا ما ثقفتيش روحك وما رحتيش قريتي، بصح انا نعرف خير منك، فهمتي؟ ما تقوليليش بركي ما تعرفيش في الدين، نعرف في الدين. وكاع اللي يقول لكم الحجاب obligé راهو يتمنيك بكم ويكذب عليكم، من الاخر، من الاخر c'est comme ça. وي اللي حاب يلبس الحجاب تاعو يروح l'Arabie Saoudite يلبس. اما انا امازيغيه، انا نقول لكم بصح انا امازيغيه مسلمة tout simplement، مانيش عربية. مانيش عربية، انا شوية مسلمة tout simplement، مانيش عربية، خاطيني الحجاب. voilà تاع l'Arabie Saoudite ما يلبس الحجاب، انا خاطيني الحجاب. ازول سامي ازول، الناس القبائل الدخلة الشابة. اش كنت قاعدة نقول يا رب، اش كنت قاعدة نقول؟ والله يهبلوا العبد نهار كيلبسوا الحجاب، لبسوا يا تزاير كيف فزدت الرب العالي، كيف فزدت ال génération تاعي البنات، الدنيا كيفاه. يا الجزائر كانت خير من فرنسا هنايا، اقسم بالله كانت خير من فرنسا هنايا. كنا نلبسو، انا جيت بالشورت، كنا نلبسو ال mini-jupe بكري شورت، الناس ماهمش مكبوتين، ما كانش كاشيات، ما كانش هذا التمنيك وكل، ما كانش الحجاب، ما عندناش غير الحجاب، حنا واحد لابس الحجاب. نسا هذوك الكبار سوا يلبسوا الحايك سوا يلبسوا الملايه هذيك، والاخرين لابسين mini normal، سراول normal. واحد ما يتعدى على واحدك، ما كان كبت، ما كان تمسخير، ما كان خبط. كانوا البيبان تاعنا يباتوا مشرعين في الليل، ما نقفلوهمش. كانت البركه، كانت النيه، كانت الرحمه، كانت. mais درك vraiment من نهار خرج الحجاب هذاك تاعكم تناكت الدنيا، وهما لابسين حجاب وقاعدين يعطيو. ها و même وحده لابسه الحجاب وتعدي يوقفوا عليها ويقولوا لها رواحي نيكوك. وهذه حقيقة دي، علاه حنا نهربوا منها الحقيقة دي؟ الزيتون عامر تاع الحجاب، لما نتمنيكم bien sûr. انا مش قاعدة نجمل كيفك، حشاك، انا مش كيفي، يعني كي امك. انا شوفي لابسه الميني، لابسه زبي الشورت، بصح ما نعطيش كيما نتوما، روحوا نيكم واتكم، حشاكم. مش قاعدة نجمل ولا حاجه، نتمنيكم بعضها، نتمنيكي بيا. انتي كي تشوفيني لابسه الشورت وحاجه كيما هكا، زعما انتي كي لابسه الحجاب زعما تبخون زعما خير من زبي انا. بصح انتيا اي دزاير كاملة قاعدة تنيك فيك، معدية فوق منك نيكي امك. اش كصري في الزب تاع الراس تاعي؟ انا ما نعرفش بلادي quoi. انت منين جاي؟ انا من المريخ quoi. نعرف ال vis ونعرف التورنيفيس ونعرفهم كل. c'est quoi ال problème؟ قاعدين يتمنيكو بيا من قبيل. شابة بروندا، salut ma chérie، comment tu vas؟ Le chat derrière toi لاباس عليه؟ الحمد لله، tout va très bien، tout va très bien. Bisous Sandra، je t'aime ma chérie. Vu comme vous parlez à votre âge، je parle comme je veux ma chérie. علاه نخلي قحبه تاع الزيتون انا تجي تسبني وما نرجعش عليها؟ والله عطاي تاع الكاشيات القعره تاعو قدك ينيكو فيه نهار كامل، ونخليه انا نخليه يسبني وانا ما نسبوش. نيكم ماتكم، ترباو وروحوا تعطيو، اترباو نيكم ماتكم، اترباو يا القحيب يا العطايين، اترباو اترباو انتم صغار. خاصكم تغسبكتيو الكبار، مش الكبار يروحوا يغسبكتيوكم الزبيه. انا الزبوبه تاع الجزائرية كل شفت بحشاني ما يستاهلوش في المونسونجير يبعثوا لي فيها، واحد ما يطلع فيش يبعث لك الزب الهراوه تاعو direct tout de suite، يبعثها لك يقول لك عجباتك ولا ما عجباتكش. هادي الربه كيفاه يبعث لي الزب وانا ما نعرفوش؟ شبيكم ça va pas؟ انا مكة شوفي abonné، merci beaucoup يوسف. كيفاه انا ما نعرفش واحد يبعث لي زبو؟ يخصني نهضر معاك ونشوف المخ تاعك واش كاين فيه. انا ما شوف نقول لكم واحد الحاجة. شوف الناس اللي تبعث لي في الزبوب تاعها في فرح، merci beaucoup. الناس اللي تبعث لي في الزبوب، ميرسي الله يخلف عليك حبيبه. الناس اللي تبعث لي الزبوبه تاعها في المونسونجير، ها زعما باش نشوفو كبير وصغير. شوفوا انا نقول لكم juste واحد الحاجة الكبار. شوفوا ميرسي شباب رانا الحمار، شفتوا الزب تاع الحمار قد ما قد هكا، ها وما دار به والو. اي كش ما شفتو حمار فرح، ميرسي عمري ميرسي. كش ما شفتو حمار دار بزبو حاجة، pourtant الحمار الزب تاعو قد هكا. تكون حمار انت لهنا وزبك مداير قد هكا، واش راح ندير بربك انايا؟ c'est ça. انا je préfère واحد يكون عنده لهنايا bien، يكون عنده même شوية قد المركازه، اقل من المركازه comme ça، ونعرفوا كيف نخدموا به. هي القضية juste كيفاه تخدم وكيفاه تحك وكيفاه فهمتوا؟ مش قضية تاع واحد تاع حمار هكا قد هكا وانا حمار في الراس تاعو ما يعرف يدير والو مسكين بيه، حتى نهزو انا وندخلو ونعتلو كيفاه يكاريسي ونعتلو. تهبلونيش يا رب كي ما تهبلونيش. تهبلونيش. أنا نتعب عليكم اليوم. أنا تاكل نموت عليكم والله، غير نحب نضحك معاكم، أقسم بالله نموت عليكم. عابالكم بيا après prévu Mecca, d'accord. D'accord mon frère. Je t'aime à la folie. Je vous aime moi aussi. قالك مكة فرح، merci beaucoup، merci. الله يخلف عليك ان شاء الله، الله يخلف عليك دنيا واخره ان شاء الله حبيبتي. cheval cheval فوت cheval، انا نضع الحمار. قالك مكة ولينا تاع بكري ضحكينا شوية، انتي وليتي مستقيمة بزاف. قالك و c'est vrai عندهم حق، les vues ما بقاوش بزاف وخاصني ندورها كيما عمي عمر. عفوا يا اخي عمي عمر، انا دخلت كيما عمي عمر. درك وليت استقيميت ومن عشية وليت مستقيمه، وليت ما كان les vues نعمه بزون نقلبها تمنيك، انا نقلبها قحبه، انا نقلبها كيما بكري. نعيمه والدخله الشابه، comment tu vas عمري؟ راك عجبتني فيهم يا نعيمه، ربي يعطيك ويرضيك. ما يا نقول لك شنو نقول لك، نحبك نموت عليك يا نعيمه، نموت عليك عمري. كاش نهار نجي للطليان شي عندي. Merci beaucoup عمري، merci beaucoup، merci beaucoup، je t'aime beaucoup. راك عجبتني فيهم وراك مبردت لي القلب تاعي يا حبيبه، راك مبردت لي القلب تاعي. ميرسي عمري. ايا تنوض البنات وديري نشارجي شوية ومن بعد نروحو للكوزينه. Je t'aime aussi يوسف mon frère. تستاهلي 7. Merci beaucoup، انا نضحك معاكم c'est tout. Merci نعيمه، c'est très gentil ma chérie. واش راح نقول لك البنات، نشارجي التليفون تاعي شوية هكا. فرح ميرسي عمري، merci merci البنات، ميرسي الدراري، merci c'est très gentil. Je t'aime، je vous aime، والله نحبكم نموت عليكم. جاك pourquoi quoi، والله نحبكم نموت عليكم. Après en privé، d'accord يوسف. البنات نطفي نشارجي شوية تليفون ونعاود. هيا bisous، ciao.